Bon, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفيديو spécial للإعلامي الصحفي عدلان ملاح البيري. يحييك خويا عدلان ملاح، ولد بلدية الضلعة، دايرة مسكانة، ولاية أم البواقي، جاري العزيز. حنا رانا بيناتنا شي زرايس، سما انت كروبير وانا خنشلة. على كل حال خويا عدلان ملاح، بغيت نقول لك زوز كلمات فقط. انا بالنسبة لي انا تاع les hommes، ولد فاميلا، ولد اصل، انسان فهل، vrai journaliste. هضرت الصح وقت الصح وهضرت الحق وقت الحق. هضرت الحق هنا في البلاد كي كانت الناس متضرقه مورانساها. نستعرف بك، انت راجل وفحل وسير ولا تبالي. وهذا الناس اللي راهي تشرك في فما خويا عدلان، لو كان جاو هنا ما يهضروش، لو كان جاو هنا يديروا المتقاشر في فمهم. هذا الناس اللي راهم يقيسوا فيك يا خويا عدلان ملاح راهم بغاو فرد حاجه، بان فاهمك مليح، بغاوك تخرج contre القايد صالح وتسبوا وبا يردوك للحبس. هذا الناس اللي راهم خارجين contre خويا عدلان ملاح، نجيبها لك من الاخر، راهم باغيينك تسب قايد الاركان ويهبطوك للحبس ويقعدوا يشفوا فيك. اما لا، سير ولا تبالي وربي يجيب الخير ان شاء الله. وتحية تبون والمعيشه قانون.